شو ابو النار؟ ما في تفضل للقبضاي؟ والله بلا منقودية كنت ماشي، بس زيارتك غالية عقيد، يا اهلا وسهلا فيك، حلت علينا البركة، شري. بس حابب اقول له كلمتين لصاحبك ابو ساطور يحطهم بإذنه خرز. هالحارة إلها حرمتها، يعني عين زايغة هيك ولا هيك ترى. شو عم تحكي عقيد؟ خليني أكمل كلامي لأني ما بحب اللي بيقاطعني. هذا البيت بيته لأبو النار وهو حر ببيته، ببيته بس مو بالحارة. واللي لازم تعرفه إنه الزايحة هون عنا بالحارة بتطير رقاب فيها. والشغلة الثانية، باب الحارة بيتسكر بعد العشاء، يعني بعد العشاء بدقيقة ولا جنس مخلوق بيفوت على الحارة. استبينا؟ استبينا عقيد.